السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب المرحلة الثالثة قسم التخدير كلية السلام الجامعة. العديد من الطلبة دخلوا لي خاص وطلبوا من عندي أشرح هذه المحاضرة اللي هي الميكانيكال ventilation and basic modes of ventilation. على بركة الله نبلش بهذه المحاضرة. طبعا هي من المحاضرات المهمة بالعناية المركزة. أول شيء ناخذ تعريف شنو هو الفنتيليتر أو جهاز التنفس الصناعي، اللي هو هذا جهاز التنفس الصناعي الفنتيليتر. كتعريف هو ماشين. طبعا بالمناسبة الفنتيليتر جهاز التنفس الصناعي موجود بوحدات العناية المركزة وكذلك موجود بالعمليات. زين، المن يستخدم للمرضى اللي يصير عندهم مشاكل بالجهاز التنفسي بحيث ما يقدر ياخذ النفس مالته بصورة صحيحة، فبالتالي هذا الجهاز راح يوفر له تهوية ميكانيكية أو تهوية صناعية بدلا من التهوية الطبيعية اللي فقدها بسبب مرض ما. زين، أول شيء راح نتعرف على الفنتيليتر. الفنتيليتر ده يقول لك هو ماشين، إذن هي آلة أو جهاز اللي هو هذا. زين، ذات جنريتس راح يولد لنا هذا الجهاز، راح يولد لنا شو يولد لنا؟ controlled flow of gas. إذن هو يوفر لنا أو يولد لنا flow gas، تدفق من الغازات. زين، تدفق من الغازات اللي يحتاجها المريض لأن صار عنده ضعف بالجهاز التنفسي، فبالتالي قل عده الأكسجين وصعد عده CO2. زين، فجسم الإنسان راح يحتاج أكسجين وراح يحتاج انه فد اكو جهاز معين اللي هو الجهاز الفنتيليتر راح يوفر له هذا الاكسجين بدلا من الاكسجين اللي فقده بسبب مرض ما. زين، اذا الفنتيليتر هو ماشين، جهاز، تمام، جنريت، يولد لنا فلو اوف غاز، تدفق من الغازات. هذا التدفق من الغازات وين يروح؟ انتو بيشنت ايرويز، الى المجاري التنفسيه، اللي هو هذا الفنتيليتر نفسه هذا. تمام، هذا الفنتيليتر وين يشدونه وين؟ بالقصبه الهوائيه، يدخل القصبه الهوائيه او الايروي، المجرى الهوائي. زين، باي شنو؟ باي assisting or replacing spontaneous of breathing. شنو assisting or replacing spontaneous of breathing؟ هنا عندنا هذا الجهاز التنفسي للمريض. المريض يجينا اما عنده نفس بس ضعيف، تمام، او ما عنده نفس. هذا الجهاز الفنتيليتر، جهاز التنفس الصناعي، راح يوفر له شنو؟ راح يوفر له تهويه. اذا هو عنده نفس ضعيف راح يشتغل له كاسيستنج، كمساعد. يعني الجهاز الفنتيليتر راح يساعد الجهاز التنفسي. ليش يساعده؟ لان هو اصلا عنده المريض الجهاز التنفسي عنده شغال بس ضعيف، فهذا الجهاز التنفسي الصناعي راح يساعده. شلون يقول؟ يسد النقص اللي عنده. تمام. اما لا، اذا اجانا المريض تمام ما عنده جهاز تنفسي، العفو يعني اقصد يعني الجهاز التنفسي مالته مو شغال، تمام، ما عنده نفس، فجهاز الفنتيليتر راح يسوي؟ يوفر له replacing spontaneous breathing. شنو يعني replacing؟ راح يستبدل التنفس التلقائي. شنو يعني راح يستبدل التنفس التلقائي؟ يعني راح يشتغل مكان الجهاز التنفس الطبيعي. يعني هذا الفنتيليتر، زين، هذا الفنتيليتر راح يشتغل مكان الجهاز التنفس الطبيعي باعتباره هو اصلا ما عنده نفس. زين، اذا شنو عندنا؟ عندنا التعريف الفنتيليتر. تعريف الفنتيليتر هو جهاز، تمام، يولد لنا تدفق للاكسجين. تمام، وين يتدفق هذا الاكسجين؟ للمجاري التنفسيه، patients airway، المجاري التنفسيه للمريض. زين، بعد شنو عندنا؟ شلون يوفرهن؟ يوفرهن بطريقتين. اما هذا الفنتيليتر هذا اسيستنج، يساعد الجهاز التنفسي باعتبار هو الجهاز التنفسي بيه نفس، تمام، او لا replacing spontaneous breathing، او يشتغل محل هذا الجهاز التنفسي، يشتغل محل التنفس الطبيعي مالتنا باعتبار احنا ما عندنا اي تنفس. تمام. زين، بعد شنو عندنا؟ سبورت
supportive rule to buy time. يعتبر يعني شلون نقول في الطريقة أو أهمية دعم لكسب الوقت. تمام زين. هسه شنو عندنا هنا؟ طبعا هنا منوت ملاحظة صغيرة. هنا قال لك هذا هو النيجاتيف بريشر فنتيليشن، وهذا الجهاز اللي هو الحديث يسمونه بوزيتيف بريشر فنتيليشن. نجي وحده وحده. هذا الجهاز هذا شو يسمونه؟ يسمونه هذا قديم طبعا، هذا الجهاز يسمونه ايرون لانج، الرئه الحديديه. هذا الجهاز قديم منقرض، يشتغل يشتغل بمبدا النيجاتيف بريشر فنتيليشن. انا شارح لكم سابقا، اتذكر بالمرحله الثانيه يمكن سولفت لكم اياه، موجود عندي فيديو على اليوتيوب شارح الفرق بين النيجاتيف بريشر فنتيليشن والبوزيتيف بريشر فنتيليشن. شنو الفرق بيناتهم؟ هذه الايرون لانج الرئه الحديديه، تمام، هذه تشتغل بعمل نيجاتيف بريشر فنتيليشن. شنو نيجاتيف بريشر فنتيليشن؟ يعني شباب احنا مو هنا، هذا طبعا هنا داخل هذا الجهاز موجود جسم الانسان، ومنه يطلع الراس مالته، المريض منه يطلع الراس ماله، والباقي جسمه هنا بداخل الاله. تمام. فهذا شنو مبدا عمل النيجاتيف بريشر فنتيليشن؟ هذا الحجاب الحاجز الدايفرام، تمام، شو يسوي هذا الجهاز؟ راح يخلي الدايفرام وعضلات التنفس بشكل عام وين يسحبها؟ يسحبها لجوا، زين، وبعدين يدفعها لفوق. اول مره شو يسوي؟ يسحبها. فهذه قوه السحب شو نسميها؟ نسميها نيجاتيف بريشر فنتيليشن. زين، هذا شو يسوي؟ قوه السحب. شو يسوي الجهاز؟ هذا الجهاز الايرون لاين يسحب الرئات لجوا. زين، طبعا هاي فكره بسيطه عن حتى تفهمونها. زين، اما البوزيتيف بريشر لا، احنا هنا هذا التيوب، احنا هذا الجهاز الحديث اللي هو هذا الفنتيليشن، الميكانيكال فنتيليشن، هذا الميكانيكال فنتيليشن الحديث هذا وين يشتغل؟ يشتغل بمبدا اسمه البوزيتيف بريشر فنتيليشن. يشتغل ببوزيتيف بريشر فنتيليشن. شنو هذا البوزيتيف بريشر فنتيليشن؟ ناخذ نصغر الصوره. البوزيتيف بريشر فنتيليشن، احنا هذا التيوب، هذا التيوب وين راح نشده بالقصبه الهوائيه هنا. فهذا هنا مو قوه سحب مثل هذا ينزل لي جوا، تمام، مو قوه سحب منا مثل تخيل لي سرنجه وتسحبها لي جوا، لا، هذا قوه دفع. وين دفع؟ قوه دفع قوه دفع على الجهاز التنفسي لي جوا، تمام. فهذا شو نسميه بوزيتيف بريشر فنتيليشن. طبعا انا شارح النيجاتيف بريشر فنتيليشن والبوزيتيف بريشر فنتيليشن على شكل سرنجه، ومنزله باليوتيوب من زمان، انزل لكم الرابط ان شاء الله اذا كملت شرح المحاضره. زين، نكمل هسه شنو هو needs a ventilator؟ من هم الاشخاص اللي يحتاجون فنتيليتر؟ اولا كانت اوكسجينيت، تمام، اللي هم يا هم الكانت اوكسجينيت ما عندهم اكسجين، يصير عندهم انخفاض لو بالبي اي او 2، وكذلك لو انخفاض بمن بالاس بي او 2. طبعا نجي نشرح البي اي او 2. البي اي او 2، البي اي او 2 هو ضغط، شنو تعريفه؟ ضغط الاكسجين النقي في الدم. وين ينقاس؟ ينقاس وين؟ بالرئتين. ايش يعكس لنا؟ يعكس لنا كميه الاكسجين الموجوده بالدم. النورمال رينج مالته، النورمال رينج هذا البي اي او 2. طبعا البي اي او 2 هو البارشيال بريشر، بارشيال بريشر اوف اوكسجين. زين، بارشيال بريشر اوف اوكسجين. فالنورمال رينج مال البي اي او 2 اللي هو ايش قد؟ من 80 الى 100 ملي متر زئبق. هذا النورمال رينج مالته. اذا البي اي او 2 هو كميه الاكسجين اللي موجود بالدم. طبعا هو ضغط الاكسجين اللي موجود النقي الموجود بالدم، ينقاس بالرئتين
بس كمختصر انت انه تعرف كميه الاكسجين اللي موجوده بالدم عن طريق البي اي او 2. تمام. النورمال رينج مالته هو من 80 الى 100 ملم زئبقي، ينقاس بالمتر زئبقي. ليش؟ لان هو ضغط. زين. هنا هذا البي اي او 2 النورمال الطبيعي. من يكون لو منخفض راح يحتاج وين نخليه على الفنتيليتر. اذا ايش وقت نخليه على الفنت؟ اون فنت. الفنت هو مختصر الفنتيليتر. اون فنت من يكون ضغط الاكسجين اقل من قد؟ اقل من 55 تقريبا ملي متر زئبقي. اذا هو الطبيعي مالته من 80 الى 100. اذا صار اقل من 55 من نخليه على الفنتيليتر، فصار عنده لو بي اي او 2، يعني اقل من 55 ملم زئبقي. يعني اقل من 55 يعني شنو؟ يعني هايبوكسيميا. تمام. اتوقع كلكم تعرفون شنو الهايبوكسيميا. زين. بعد ايش عندنا؟ عندنا اذا صار عندنا لو اس بي او 2. طبعا اذا صار لو اس بي او 2 هم يعتبر هايبوكسيميا. زين. نجي للاس بي او 2. نجي للاس بي او 2. شنو هو الاس بي او 2؟ اللي هو saturation of oxygen، اللي هو تشبع الاكسجين في الدم. يعني تشبع الاكسجين في الدم. يعني شنو؟ يعني كمية الاكسجين المرتبطة، وين مرتبطة؟ بالضبط بالهيموغلوبين. وين؟ بالار بي سي، بالخلايا الدم الحمراء. زين. هذا ايضا يعكس لنا كمية الاكسجين الموجودة بالدم والمرتبطة بمن؟ مرتبطة بالهيموغلوبين. طبعا هو ينقاس عن طريق البلس اوكسيميتر، واتوقع اغلبكم شايفين الجهاز البلس اوكسيميتر اللي يتخلى بالاصبع، اللي هو يقيس لنا الساتوريشن اوف اوكسجين. زين. هذا النورمال رينج الاس بي او 2 ايش قد النورمال مالته؟ النورمال رينج طبيعي. النورمال رينج مالته من 95% الى 100%. زين. اذا لا صار له منخفض فراح يحتاج الى فنتليتر. شو وقت يحتاج فنتليتر؟ نخليه على الفنت اون فنت من راح يصير اقل من 90%. من راح يصير اقل من 90% راح يعتبر لو اس بي او 2. من صار لو اس بي او 2 راح نخليه على جهاز الفنتليتر. يحتاج نخلي المريض على جهاز الفنتليتر. اذا اول احتياج عندنا يا هم اللي نحتاج نخليهم على الفنتليتر المرضى اللي يصير عندهم انخفاض بالبي اي او 2 اللي هو هايبوكسيميا، اللي هو يصير اقل من 55 ملم زئبقي، والمرضى اللي يصير عندهم انخفاض بالاس بي او 2 اللي هو ايضا يعتبر هايبوكسيميا، اللي هو يصير اقل من 90%. زين. ثاني شيء عندنا، خلينا نمسح هذا الشرح. ثاني شيء عندنا هو كانت فنتليت، ماكو تهويه. شلون كانت فنتليت؟ هاي بي اي سي او 2. شنو البي اي سي او 2؟ هو طبعا البارشال بريشر اوف كربون دايوكسيد، اللي هو شنو هو؟ كميه ثنائي اكسيد الكربون وين؟ بالدم، السي او 2. النورمال رينج مالته ايش قد؟ النورمال رينج كلكم تعرفونه هو من 35 الى 45 ملي متر زئبقي. زين. هذا النورمال رينج. اذا كميه السي او 2 بالدم المفروض تكون من 35 الى 45. اذا لا هاي ارتفعت، هاي اس بي او 2، هاي بي اي سي او 2، شو يعتبر؟
شو نسميه؟ هنا سميناه هايبوكسيميا، انخفاض الاو 2. اذا ارتفع السي او 2 شو نسميه؟ نسميه هايبر كابنيا. بالضبط، هايبر كابنيا. زين، فالنورمال رينج مال سي او 2 ايش قد قلنا؟ من 35 الى 45 ملم زئبقي. زين، ايش وقت نخلي المريض على الفنتليتر؟ اذا كان هاي سي او 2. هاي سي او 2 ايش وقت يكون هاي سي او 2؟ من نخليه على الفنت اون فنت. ايش وقت نخليه على الفنتليتر؟ من يكون هاي سي او 2، يعني اكثر من 5 او 50 او اكثر من 5 او اكثر من 50، خلينا نقول اكثر من 50 ملم زئبقي. الطبيعي من 35 الى 45. اذا صعد فوق ال 50 يعتبر هايبر. بالضبط، هايبر كابنيا. زين، يعتبر هايبر كابنيا، فبيحتاج وين نخليه على الفنتليتر. هذا ثاني احتياج للفنتليتر، ان الاشخاص اللي يصير عندهم انخفاض، وين الانخفاض؟ بالسي او 2. والانخفاض وين؟ العفو، يصير عندهم انخفاض بالبي اي او 2، وانخفاض بالاس بي او 2، واللي يصير عندهم ارتفاع بالسي او 2، ذولا يحتاج نخليهم على الفنتليتر. زين، ثالث احتياج نخلي المريض بيه على الفنتليتر هو كان نوت جنريت اناف تايدال فوليوم. التايدال فوليوم، تعريف التايدال فوليوم هو كمية او حجم الهواء الذي نستنشقه طبعا ونزفره، يعني شهيق وزفير، يعني شهيق، كمية الشهيق والزفير في الدورة التنفسية الواحدة. يعني هذا التايدال فوليوم. ما اذا الصوت راح يصير واضح لو لا. هذا شهيق، هذا زفير. هاي كمية الشهيق والزفير، هذه تعتبر كمية التايدال فوليوم، حجم الهواء اللي نستنشقه واللي نطرحه في دورة تنفسية واحدة. هذا نسميه تايدال فوليوم. فايش وقت نحتاج انه نخلي المريض على الفنتليتر؟ من يكون عنده كان نوت جنريت اناف تايدال، ما يقدر يولد لنا تايدال فوليوم كافي طبيعي، كمية حجم هواء طبيعية نستنشقها ونسفرها بنفس الوقت في دورة تنفسية واحدة، ما يقدر يولدها. ليش ما يقدر يولدها؟ لأن المصل ضعف عنده، صار عنده مصل اور نيرف ويكنس، يعني ضعف وين؟ بالعضلات مال الجهاز التنفسي وبالاعصاب الجهاز التنفسي. ما يقدر، ما عنده عضلات الجهاز التنفسي ما عندها القابليه انه تاخذ هذا الفوليوم، ما يقدر ياخذ تايدال فوليوم. بالتالي اذا ما يقدر ياخذ تايدال فوليوم راح ينخفض عنده، راح ينخفض عنده الاو 2. تمام، وش راح يصعد عنده؟ راح يصعد عنده السي او 2. فبالتالي راح يحتاج الى انه نخليه على الميكانيكال فنتليتر. هو هم هنا قايل لك ما يكفي التايدال فوليوم بسبب ضعف بالعضلات وضعف بالاعصاب، راح ترتفع عنده السي او 2 وينخفض عنده الاس بي او 2. تمام، او البي اي او 2. زين، النقطة الرابعة او الاحتياج الرابع للفنتليتر، الاشخاص اللي نحتاج نخليهم على الفنتليتر can't participate or protect airway low جلاسكو كوما سكيل. طبعا الجلاسكو كوما سكيل هذا هو عباره عن سكور عن طريقه يقيس مدى الكونشيوس، مدى وعي المريض. تمام، وعي المريض، انه هالمريض واعي لو فاقد للوعي. تمام، اذا هو عنده جلاسكو كوما سكيل منخفض، يعني شبه فاقد للوعي، فبالتالي هو ما راح يقدر يسوي بروتكشن، حمايه للجهاز، للايروي، للمجرى التنفسي. ليش؟ لان عنده انخفاض بالجلاسكو كوما سكيل، انخفاض بالوعي، يعني شنو؟ انكونشيوس، شبه فاقد للوعي، فاقد للوعي. بالتالي اذا يفقد الوعي او شبه فاقد للوعي راح ما يقدر يحمي المجاري التنفسيه، الايروي. فبالتالي بما انه ما يحمي المجاري التنفسيه ممكن يصير بها اوبستراكشن، انسداد، فيحتاج نخليه على اليمن، نخليه على الفنتليتر. زين، النقطه الخامسه if you are not sure، اذا انت ما متاكد whether اما or not the patient needs ventilator، انه المريض، اذا انت ما متاكد هل هو المريض يحتاج او ما يحتاج الفنتليتر،
انت بهالحاله the patient needs a ventilator. بهالحاله لازم تخلي المريض عن فنتليتر. يعني اذا الاخصائي تمام استشاري التخدير اذا شك انه هو المريض يا ترى يحتاج فنتليتر لو ما يحتاج فنتليتر، هنا لازم الاخصائي يخلي وين؟ يخلي المريض على الفنتليتر. ليش؟ لان مو مال يجازف بحياه المريض، فلازم نخليه على الفنتليتر. زين، لحد الان خلصنا النيدز فنتليتر. هو نيدز من هم الاشخاص اللي يحتاج نخليهم على الفنتليتر. تمام. جولز اوف ميكانيكال فنتيليشن. شنو اهداف الميكانيكال فنتيليشن، التهويه الميكانيكيه؟ احنا اول شيء هنا ايش قلنا؟ هنا اول شيء قلنا هو شنو هو؟ انه يصير عنده هايبوكسيميا، انخفض عنده السي او 2 الاو 2 وانخفض عنده الاس بي او 2، فشو يصير عنده؟ يصير عنده هايبوكسيميا. فهذا الجهاز الفنتيليتر راح شو يسوي؟ راح يصحح هاي الهايبوكسيميا. فشو يسوي؟ يسوي كوركت هايبوكسيميا. شلون يسوي تصحيح للهايبوكسيميا؟ احنا قلنا البي اي او 2 الطبيعي مالته منين؟ ايش قد منو يتذكر بالضبط؟ من 80 الى 100. شو وقت نخليه على الفنتيليتر؟ اذا كان اقل من 55 ملم زئبقي. يعني شنو؟ يعني هايبوكسيميا، هذا يعتبر هايبوكسيميا. من نخليه على الفنتيليتر راح نصحح الهايبوكسيميا، فراح نصعد الاس العفو البي اي او 2 اكثر من 60 ملم زئبقي، يعني اكثر من هاي القيمه، اكثر من 55، فبالتالي يعني اكثر من 60 ملم زئبقي. زين. او نصحح الهايبوكسيميا عن طريق انه نصعد الاس بي او 2 اكثر من 90%. احنا قلنا الطبيعي من 95 الى 100%. تمام. شو وقت نخلي عن الفنتليتر؟ اذا كان اقل من 90%، اذا كان الاس بي او 2 اقل من 90%. تمام. فبالتالي من نخلي عن الفنتليتر راح نسوي كوركشن تصحيح للهايبوكسيميا. من سوينا كوركشن لتصحيح الهايبوكسيميا؟ خلينا سوينا الاس بي او 2 صعدناه اكثر من 90%. هو نزل اقل من 90%، خليناه على الفنتليتر صعدناه اكثر من 90%. نزل خليناه على الفنتليتر صعدناه اكثر من 90%. زين. هنا ايش قلنا؟ هنا قلنا السي او 2 راح يكون مرتفع. يعني شنو؟ يعني هايبر كابنيا. زين. فمن نخلي على الفنتليتر المريض راح شو نسوي؟ راح نصحح الهايبر كابنيا، كوركت هايبر كابنيا. زين. احنا قلنا البي اي سي او 2 ايش قد الطبيعي مالته؟ من 35 الى 45 بالضبط، 35 الى 45 ملم زئبقي. ايش وقت نخليه على الفنتليتر؟ اذا كان اكثر من 55 تمام او اكثر من 50 ملي متر زئبقي، تقريبا اكثر من 50، يعني ارتفع عده السي او 2. فمن نسوي المريض من يرتفع عده السي او 2 هايبر شو نسميه؟ نسميه هايبر كابنيا. نخلي المريض على الفنتليشن، مو خلينا على الفنتليشن تصحح هذه الهايبر كابنيا، كوركت هايبر كابنيا. فبالتالي راح يصعد عده ينخفض عده السي او 2 يصير تقريبا 40 ملم زئبقي، يعني ضمن الطبيعي. زين. ثالثا reduce work of breathing، راح يقلل عمل التنفس. هنا احنا مو عندنا قلنا هو بسبب مشاكل عنده بالجهاز التنفسي. تمام. او هو ما عنده ضعف ويكنس، ضعف بالمصل وبالنير وما يقدر يولد تايدال فوليوم. تمام. وهذا كله يعتبر شلون نقول فالضغط على عضلات الجهاز التنفسي. بالتالي احنا المريض من نخليه على الميكانيكال فنتليتر راح يقل الضغط اللي على عضلات الجهاز التنفسي. البريثنج ورك اوف بريثنج عمل التنفس اللي بجسم الانسان راح يقل. ليش راح يقل؟ لان قلنا هو راح يشتغل مكان التنفس الطبيعي لجسم الانسان. زين. هسه احنا نتنفس طبيعي، هذا شو نسميه؟ هذا شو يسمونه؟ هذا يسمونه ورك اوف بريثنج. زين. من انت جبت المريض وخليته على الفنتليتر، وراح الفنتليتر هو راح يشتغل كالتنفس بمكان التنفس الطبيعي مال المريض. راح يقلله لو ما يقلله؟ بالضبط راح يقلل التنفس الطبيعي مال المريض. يعني شلون يقول له الفنتليتر؟ يقول له الجهاز التنفسي مال الانسان الرئات مالته، يقول له انت ارتاح، ريديوس، قلل، رست، انا بمكانك راح اشتغل. فش نسمي هذا؟ نسميه ريديوس ورك اوف بريثنج. زين. بعد شنو عندنا؟ provide rest
تو ريسبيراتوري ماسلز تقريبا نفس المعنى، انه راح يوفر لنا ريست استراحه للعضلات الجهاز التنفسي. اكيد عضلات الجهاز التنفسي من يصير عندنا مشاكل بالجهاز التنفسي راح يصير عليها لود، راح يصير عليها ضغط، تمام، لان ما تؤدي وظيفتها بشكل صحيح بسبب مشاكل بالجهاز التنفسي. فبالتالي من راح نخلي المريض على الفنتليتر، تمام، هذا راح شنو؟ راح هاي العضلات راح ترتاح، ترست، تاخذ راحتها. يا اللي يشتغل هذا الشغل، شغل التنفس، هو الميكانيكال فنتليتر. زين. and reduce oxygen cost of breathing، وراح تقل كلفة الأكسجين بالتنفس. يعني شنو؟ يعني ممكن ما جسم الإنسان هو اللي يقوم بعملية الأكسجينيشن، تمام، عملية شو اسمه الأكسجة اللي يصير بداخل جسم الإنسان، تمام، يا اللي راح يؤديها الجهاز التنفسي الصناعي الميكانيكال فنتيليشن، هو اللي راح يؤدي هذه العملية بدالها، تمام. فبالتالي راح هاي عملية التنفس اللي بجسم الإنسان راح يصير بيها راح ريديوس، تقل. ليش تقل؟ لان الجهاز التنفسي الميكانيكال فنتيليتر اشتغل مكانها. طيب الان نتحدث عن البيسك فنتيليتر بارامترز. اكو بعض البارامترات، تمام، المتعلقه بالبيسك فنتيليتر، هي التايدال فوليوم، تمام، والفريكونسي اللي هي نفس الريسبيراتور ريت، والاف اي او 2، والاير واي بريشر، والبيب، والاي اي ريشيو. راح نتناولهن وحده وحده. اول شيء هو التايدال فوليوم. التايدال فوليوم او المختصر مالته في تي. في تي. التايدال فوليوم شنو تعريفه؟ هي كمية الهواء التي تدخل الى الرئة، او كمية الهواء التي تخرج من الرئة في النفس الواحد. اذا هي كمية الهواء التي تدخل الى الرئة، او كمية الهواء التي تخرج من الرئة في اثنيناتن في النفس الواحد. زين. فهنا التايدال فوليوم قلنا تعريفه هو كمية الهواء التي تدخل إلى الرئة. هاي إذا تسمعونها بالنك مايك، هاي الكمية الهواء، حجم الهواء اللي استنشقته يسمونه التايدال فوليوم هذا، أو كمية الهواء اللي أطرحها من الرئة هاي في النفس الواحد. إذا هو كمية الهواء التي تدخل أو تخرج من الرئة في النفس الواحد. طبعا التايدال فوليوم هنا ما مذكور، هنا عندنا اثنين، عندنا الفي تي اي، تمام، الفي تي اي، تمام، وعندنا الفي تي اي. الفي تي اي اللي هو انسبايرد تايدال فوليوم، والفي تي اي هي الاكسبايرد تايدال فوليوم. شنو يعني؟ يعني الفي تي اي قلنا هو الانسبايرد، انسبيريشن تعرفون اللي هو الشهيق، والاكسبايرد اللي هو الزفير. الفي تي اي هو الانسبايرد تايدال فوليوم، يعني كمية الهواء التي تدخل للرئة. هاي شو نسميها؟ نسميها في تي اي. اما كمية الهواء التي تخرج من الرئة شو نسميها؟ اللي نسميها في تي اي في النفس الواحد. إذا باختصار التايدال فوليوم هو كمية الهواء التي تدخل أو تخرج من الرئة في النفس الواحد. زين. هسه نجي لتعريف التايدال فوليوم بهذه المحاضرة. فوليوم هو هنا معرفة بداخل المحاضرة، فوليوم اوف اير هو حجم الهواء needed to adequately، اللي نحتاجه حتى نوفر adequately remove ازالة كافية المن للسي او 2 from the blood من الدم. اذا هو حجم الهواء اللي نحتاجه حتى نزيل بشكل كافي، نزيل السي او 2 من الدم. اكيد احنا
من ناخذ كميه من التايدال فوليوم، كميه من الهواء، تمام، نطرح اكسجين، نطرح العفو CO2 عن طريق الاكسبيريشن. انت تعرفون انه من تطرح زفير هذا ايش راح يطلع؟ يطلع CO2، تمام. اذا هو حجم الهواء اللي نحتاجه، تمام، نستنشقه، تمام، حتى بعد نطرح CO2. منين نطرحه؟ اكيد من الدم، عن طريق من؟ عن طريق الرئات. زين، احنا النورمال فاليو او النورمال رينج مال التايدال فوليوم، نورمال رينج هو حسب اكو مصادر تقول من 5 الى 8 مل بير كي جي، وهنا المصدر مال المحاضره مالتكم يقول من 6 الى 10 مل بير كي جي. يعني حجم الهواء الطبيعي اللي نستنشقه ونطرحه، تمام، هو لازم المفروض يكون من 6 الى 10. من 6 الى 10 ايش قد؟ 6 10 الى 10 مل. يعني لازم نطرح، العفو، نستنشق 6 مل ونطرح تقريبا 6 مل علما للكيلوغرام الواحد. زين، هنا طبعا بهاي ال 5 الى 8 ما لكم علاقه بها، هاي غير مصادر. يعني شنو هنا من 6 الى 10؟ من 6 الى 10 هنا يقصد نفرض انه اكو مثلا شخص نفرض وزنه 60 كيلوغرام. ايش قد نسيت التايدال فوليوم؟ هنا طبعا هذا التايدال فوليوم بالجهاز المونيتر، هذا هو التايدال فوليوم. ايش قد نسيته هنا؟ نضرب 60 60 في ايش قد؟ نستخدم هاي 60 كيلوغرام، والنورمال رينج من 6 الى 10. نضرب اول مره 60 في 10، 60 في 10 العفو 60 في 6، 6 في 6 6 و3 360. يطلع لنا 360 مل، تمام. وبعد عندنا الى 10، يعني نضرب 60 في 10 يطلع عندنا 600 مل. يعني احنا المفروض ننطي من 600، العفو، من 360، من 360 الى ايش قد؟ الى 600 مول، تمام. يعني هذا هو النورمال رينج من 6 الى 10. نفرض شخص وزنه 60 كيلوغرام، نضرب 60 في 6 والنوب نضرب 60 في 10. 60 في 6 36 او 360، ونضرب 60 في 10 600. يعني احنا المفروض نعطي تايدال فوليوم، نسيت الفنتليتر، انه المفروض نسيته من 360 الى 600، تمام. اختار قيمه معينه بين 360 الى 600 ونعطيها للمريض. زين، هنا هو طبعا هو مسيته على 450 مل بالضبط. زين، بعد ايش عندك؟ يقول لك كيورنت ليترشر، يعني الابحاث او هنا هو المراجعات بذات الترجمه، يعني المراجعات الادبيه اللي هو ان شاء الله تاخذونها بالمرحله الرابعه ببحث التخرج. هاي يقول لك الابحاث الحاليه انه تفضل بالبراكتس، بالممارسه، تستخدم لور تايدال فوليوم. يعني تستخدم تايدال فوليوم او في تي منخفض، يعني كميه هواء داخل او خارج الرئه بكميه منخفضه من السيتها، تمام. اذا النورمال من 6 قلنا الى 10. التايدال فوليوم هي كميه الهواء اللي تدخل للرئه او كميه الهواء اللي تخرج للرئه في النفس الواحد. هذه هي الكميه الطبيعيه، تمام. فاحنا شو نسوي؟ المريض نجي هنا نشد على الفنتليتر، نخلي المريض على جهاز التنفس الصناعي، عن طريق هذا الزر نحدد كميه التايدال فوليوم اللي نعطيها اليه. زين، هسه خلصنا من التايدال فوليوم. نجي للاف اي او 2 اللي هو fraction of inspired oxygen. الاف يعني تعني fraction of، الاي تعني inspired، تمام، oxygen. يعني نسبة الأكسجين التي تدخل للرئة في النفس الواحد. يقصدون بها الاف اي او 2 هي نسبة الأكسجين التي تدخل للرئة في
النفس الواحد، نسبة الأكسجين التي تدخل الرئة في النفس الواحد. طبعا النورمال رينج مالتها هي من 21% اللي هي هواء الغرفة إلى 100%. زين. مكانها بالفنتليتر هذه FiO2. ايش قد هو هنا مسيته؟ 50%. مسيته 50%. هذه كذلك. زين. مسيته يعني مسوي اعداد، مسوي سيتنج اعداد للجهاز الفنتليتر. زين. هنا الاف اي او 2 داخل لك بالشرح مالته، قلنا هو نسبه الاكسجين التي تدخل الرئه في النفس الواحد. اف اي او 2 is the amount of oxygen، هو كميه الاكسجين delivered to the patient، كميه الاكسجين اللي تنقل، المن تنقل للمريض. زين. في النفس الواحد. هنا معطيك ملاحظه يقول لك oxygen concentration، تركيز الاكسجين. احنا قلنا الطبيعي من 21% الى 100%، بس هنا هو معطيك ملاحظه تركيز الاكسجين، يقول لك oxygen concentration of greater than، اذا كان اكثر من 50%. اذا اكثر من 50% راح شو يصير عندنا؟ راح يصير عندنا increase، زياده the risk of oxygen toxicity، راح يصير زياده في خطوره او احتماليه الاصابه بالاكسجين توكسيسيتي، يعني سميه او التسمم بالاكسجين. ليش؟ لان تعتبر نسبه عاليه في حاله اذا اعطيناه لاكثر من 24 ساعه. يعني اذا اعطينا اكسجين بنسبه 50%، اكثر من 50%، لمده اكثر من 24 ساعه، راح يسبب لنا اكسجين توكسيسيتي، تسمم بالاكسجين. زين. هذه الاف اي او 2. هنا هو قلنا مسيتها على جهاز الفنتليتر. زين. هسه نجي للفريكونسي. شباب الفريكونسي للدوخ هو نفس الريسبيراتوري ريت. ريسبيراتوري ريت اللي هو المختصر مالته ار. يعني شنو الريسبيراتوري ريت؟ يعني عدد مرات التنفس او عدد مرات التنفس في الدقيقة الواحدة. زين. عدد مرات التنفس في الدقيقة الواحدة. تعريفه عدد، كلكم تعرفون الريسبيراتوري ريت معدل التنفس هذا. هذا نسميه العفو، نسميه ريسبيراتوري ريت، عدد مرات التنفس في الدقيقة الواحدة. زين. طبعا يعني المتعارف عليه النورمال رينج للريسبيراتوري ريت ايش قد؟ من 16 الى 20. لكن المصدر اللي موجود بالمحاضرة هنا طبعا 16 الى 20 بريث، يعني نفس لكل دقيقة. تمام. بريث، نفس لكل دقيقة. بس المصدر اللي متبعينه هنا بهذه المحاضرة هو لا، يقول عادة هو يكون من 12 إلى 14 بريث بير مينت. تمام. نفس بالدقيقة. يعني عدد الأنفاس بالدقيقة هو 12 إلى 14 يكون الطبيعي. يقول لك maybe increased، إذا زيدناها maybe ممكن نزيدها، هذه من 12 إلى 40 ممكن نزيدها، وممكن or decreased وممكن ننقصها، اعتمادا على من as indicated by arterial CO2 levels، اعتمادا على مستوى السي او 2 بمن؟ بالدم، بالارتري، بالشرايين. تمام. فاكيد اذا مستوى السي او 2 مرتفع، سي او 2 اذا ارتفع بالارتري، تمام، شو نسميه؟ نسميه هايبر. مو قلنا هايبر من الساعه؟ ايش قلنا؟ هايبر بالضبط، هايبر كابنيه. هايبر كابنيه. زين. يعني السي او 2 مرتفع، يعني البي اي سي او 2 شو يكون؟ مرتفع. الطبيعي ايش قد قلنا؟ بالضبط من 35 الى 45 ملم زئبقي. تمام. اذا مرتفع اكثر من 55 او اكثر من 50، هذا ايش يعتبر؟ يعتبر هايبر كابني. زين. فهنا من ارتفاع مستوى السي او 2 شلون نتخلص من مستوى، طبعا هاي معلومه خلوها ببالكم، شلون نتخلص من السي او 2؟ نتخلص منه عن طريق زياده عدد مرات التنفس، عن طريق زياده الفريكونسي، عن طريق زياده الريسبيراتوري ريت، عن طريق زياده الريسبيراتوري ريت اللي هو من 12 الى 40 الى 14، العفو، من 12 الى 14. شلون؟
هو مو مرتفع مستوى السي او 2 بالدم، فشو يسوي؟ يزيد الرسباتورات على مود شنو؟ على مود يطرح سي او 2 اكثر، بالتالي مستوى السي او 2 راح يقل. فهنا ايش يقول لك؟ يقول لك يوجوالي عاده من 12 الى 14 بريث بير مينيت، نفس بالدقيقه، بس ممكن نزيده او نقلله حسب مستوى السي او 2 بالجسم. فاذا مستوى السي او 2 بالجسم مرتفع لازم نزيد الريسبيراتوري ريت، هذا النسبه راح نزيدها حتى شنو؟ حتى يطرح اكسجين اكثر. لا اذا مو كلش مرتفع فما راح نزيدها. زين، هنا شو يقول لك؟ الاكتشوال ريت. هنا شو يقول لك؟ الاكتشوال ريت يعني المعدل الفعلي may be higher than، ممكن يكون اعلى من set rate، من المعدل اللي مسيته if the patient is initiating spontaneous breaths. شنو هاي الهوسه؟ دخيت انا استاذ سهله. هنا السيت ريت يعني المعدل اللي انت مسيته، طبعا السيت يعني اعداد، يعني المعدل اللي انت محدده وين؟ بالفنتيليتر. هنا طبعا هذا هو مكان الفريكونسي بالفنتيليتر، تمام؟ هنا مثلا انت محدده، هذا من حددته شو نسميه؟ نسميه سيت ريت، يعني معدل الاعداد، يعني هذا اللي انت بيدك سويته حددته. زين، بعد في عندك if the patient is initiating spontaneous breath، يعني شنو هنا؟ معناها هذا معدل الاعداد، نفرض معدل الاعداد انت سيدت المريض على 10 نفس بالدقيقه. زين، ويقول لك المريض اذا المريض هم عنده نفس، نفرض عنده نفس 5 نفس بالدقيقه، تجمع العشرة ويا الخمسه ايش قد يطلع؟ يطلع 15. هذا ال 15 نسميه اكشوال ريت، 15 بريث بير مينت. وصلت الفكره؟ اذن الاكشوال ريت المعدل الفعلي هو السيت ريت المعدل اللي العاده انت، والسبونتينيوس بريث اللي هو النفس الطبيعي اللي المريض ياخذه. نفرض هو المريض عنده نفس بس ضعيف، زين، سبونتينيوس فبالتالي السيت ريت احنا مثلا قلنا ايش قد سيتنا على التليجرام على الفنتليتر، ايش قد سيتناه؟ نفرض سيتناه 10، احنا جينا على هذا الجهاز وحددنا 10. زين، وهو المريض اصلا عنده نفس بس قليل، يعني حتى وان كان قليل ايش قد؟ نفرض مثلا 5 او 3، نفرض 3، نجمع العشرة ويا 3 ايش قد يطلع؟ راح يطلع عندنا المجموع الكلي 13 بريث بير مينت لكل دقيقه. شو نسميه هذا؟ نسميه اكتشوال ريت، المعدل الكلي او الفعلي. زين، هنا طبعا هو هنا بهذه فوق ذاكر لكم انه الفي اي تساوي التايدال فوليوم في الفريكونسي. اكو شيء لازم تعرفونه يسمونه هنا، هو مسميه في اي، او له اسم ثاني اسمه المينت فنتيليشن، اسمه مينت فنتيليشن. شنو هذا المينت فنتيليشن؟ المختصر مالته ام في. هذا شنو؟ كميه الهواء اللي تدخل وتخرج من الرئه في الدقيقه الواحده. هذا هو كميه الهواء، التايدال فوليوم كميه الهواء اللي تدخل وتخرج من الرئه في النفس الواحد، مو في الدقيقه الواحده، في النفس الواحد. الفريكونسي عدد مرات التنفس. اما المينت فنتيليشن او الام في او الفي اي شو نسميه؟ كميه الهواء التي تدخل للرئه، تمام، وتخرج كذلك ايضا وين؟ في الدقيقه الواحده. بس ركز لي، في الدقيقه الواحده. التايدال فوليوم في النفس الواحد، تمام. زين، فهنا هو معطيك معادله يقول لك الام في اللي هو المينت فنتيليشن، او هنا هو مسميها في اي، تمام. خلي ببالك هي تساوي التايدال فوليوم الفي تي، زين، في
الفريكونسي، عدد مرات التنفس، او في الار ار ريسبيراتوري ريت، نفس المعنى. تمام. زين استاذ، زين شلون ربطها؟ ليش معناها؟ ليش خلاها يضرب التايدال فوليوم في الفريكونسي؟ من التايدال فوليوم، العفو راحت الكتابه. التايدال فوليوم هنا، شنو هو التايدال فوليوم؟ كميه الهواء اللي تدخل للرئه في النفس الواحد. تمام. هاي. زين. اذا اريد احسبها انا بالدقيقه، شلون؟ اضربها بعدد مرات التنفس في الدقيقه الواحده، حتى تطلع لي شنو كميه الهواء اللي تدخل للرئه في الدقيقه الواحده. زين. هسه عندنا البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر.